احمد زرقي الله يرحمه. Oui, toujours. تسمى بدا معك حتى الاول في بلعباس. انا الاول زعما n'importe qui يعرفها، كي كان شهود. قلنا شريت une guitare. الجيتار، قلت لك شريت الجيتار اللي قاعد نلعب بها. هو مين جا عندك déjà كان يلعب في 67، كان يلعب شويه ولا ما كانش يلعب كاع؟ اه، كان يلعب. كاين يلعب في 67 à peu près. شحال كانت عنده من عام تما؟ هو زيد في 48. هو زيد قالوا لنا الحساب. من 67، كانت عندي انايا 20، même pas 23 ans. عندها 19. كانت عندها 20 ans ولا. كانت عندها 20. هو صغير عليا. ثم هو déjà 20 ans، déjà 67 déjà كان يلعب. كان يلعب. كان فنان. وكان يلعب جيتار. يلعب غايه، très bien. وش كان هو يلعب؟ قالوا لي، انا سمعته. Oui. D'après ما يحكوا، انا على بالك مازال ما بديش بصحاب احمد اللي يلعبوا مع الفرقه. انت الاول هو اللي بديت انا معاه الاول اللي في بديت التاريخ معاه. في بلعباس. انت الاول اللي بغيت نبدا معاك parce que Oui. علاه انت الاول اللي خدمت معاه. انا الاول. ايوا. Oui. قالوا لي كان يلعب المغربي ويلعب الشعبي بزاف. D'après toi كي جا معاكم شو تحكي؟ لكن بعد انا معايا الماء كنا غير تاع، قلت لك تاع الوهراني، نتبعوا تاع الوهراني. احمد شا كان يقصر كي جا جيتار معاك؟ شا كان يقرا اللي كان يتقنهم كيما حنا نقولوا؟ يتقنهم، كان يغني تاع المحيا، كان يغني تاع كي يقول تاع الاخر احمد وهبي، كان يلعب guitare bien، يلعبها bien. من بعد دار la chambre d'écho، c'est ال premier اللي دار الجيتاره في la chambre d'écho، الاخرين كاع مساوي. من بعد شويه، bon، ما لعبنا par exemple عامين ولا ثلاثه، من بعد مكتوب جات واحد اللي كيقول له. انت ما قبل ما نروحوا المكتوب، Oui. انت le temps اللي كيلعب معاك عراس، Oui. كي كنت تشوف فيه انت كنت شوف. عارف بلي هذا السيد غادي يخرج وغادي Oui. يدير Oui. 16 البوم وغادي Oui. يوصل؟ Oui، كان عنده un don وكان يغني، كي تشوفه عنده la voix تاع un vrai chanteur. وعندها الحلقه تاعها ثاني كي يقدر كلمه. وحدين انا قالوا لي زرقي ما كانش عندها la voix. انا راني هضروا معايا، يقول لك زرقي ما كانش عندها la voix. لا، لا. انا هذه على بالك عمي بالقاسم دوختني. علاش؟ انا des fois نصغر واحد الاغنيه تاع زرقي. انا راه عندي تسمى من 89 راني في هذه الموسيقى، كاين واحد الخانات هو يخدمهم، انا ما قدرتش نخدمهم. كيفاه؟ ما تنجمش تخدمهم، عندها. على بالي بلي تاوعه. وعندك. صح، هذه رد على الناس اللي قال لك احمد ما كانتش عندها la voix. لا لا. خلعوني انا هادو الناس. كيف انت ما عندهاش la voix، خرج 16 البوم وقعد من هذاك الوقت حتى هذا الوقت existe. داير كانوا la voix تاع وقتها. كانوا même les grands. تاع داك ال génération. سمعت، المغنيين الكبار كانوا يعرفوا به، malheureusement الله يرحمه مات. قالوا لي ميمون الوجدي تاع وجده، الله يرحمه ويوسع عليه، راه عاد كي مات. قالوا لي ميمون الوجدي قطع الحدود وجا عند احمد زرقي هنا. غنية مؤكد، كلام مؤكد هذا. لا، يمكن كان ما كاع المغنيين الكبار هذو اللي كانوا يغنوا الراي كاع يعرفوا، وكان عندها حلق وكان يدير des soirées شابين. كانوا ما حتى تنوض دبزه، كانت تنوض دبزه مع علاش؟ C'est-à-dire الغنى تاعه. شغل اللي يخدم بنادم واحد من يجبد لك حاجه مع الصغر وكل شيء، عاد حاجه اللي تمسك. فاهم؟ وكانوا même هادو les videurs، هذا مولاي كان عطلت كان. الله يرحمه ويوسع عليه، تاع طريق هذا قلت فيلاجي، كان مع سوسالات كاع، c'est-à-dire l'homme اللي كانوا كاع اللي عندها كاع الدراع تاع بلعباس، الله يرحمه ثاني، كان يتبعه وكان يغني وكان tranquille، عندها le style كيما الهنوده، même le teint تاعها، même هذيك. ايا، وكان تاني hospitalier. كنت انا من نجوم العراس، كنا نباتو la rue des Maures، كنسكن في الاشياء، من بعد ولا فابريكا تاع limonade. هو سكن في الاشياء. سكن في الاشياء à un moment، خاطر انا واحد الانسان دخل وكان يسكن حداه، انا بروحي قلت له تساوي، قال لي لا، نسكن في الاشياء. من بعد سكن la rue des Maures. كي كنا نلعبوا العراس، حاكم ولد اختي كان بس صغير يرفد معايا هذاك l'orgue ونباتو مسكينه مواه، درنا قهوه، درنا cendrier، درنا تفرشنا la rue des Maures. واه، خالتي خير الله يرحمها. واه، كان كل شيء تفرش هنا، دراوات جدد، couvertات، ودينا القهوه ودينا ال cendrier وكل شيء، وبنادم يساوي. ايا، وهذاك مكتوب لي، ربي كتب لي معاه مسكين. خدمت معاه 3 ans من 67 حتى حتى بالك 70 ولا 71. وعلاش احمد علاش ومن بعد وين راح؟ هو راح مع هو روح مع خالد ومع الاخرين. شكون خالد؟ خالد اللي وريتني التصويره وحميد. تاع les frères ناناي تاع قرابه. مني روح عندهم خاطر نعرفهم هذوك. واه. نعرفهم كانوا يجوا. علاش هو السبب؟ علاش؟ السبب؟ يمكن تعطينا السبب، normal، احنا رانا ما شوف، هذه تاع الصراحه، باش كي يسمعوا تاريخ الراي ما يقولوش راهم يدسوا شي صوالح ولا يموديفوا ولا راهم باغي يكبروا بالعباس يردوها هي الاولى. نقول لك علاش. انا نبغي نقول لك la vérité، c'est-à-dire انا sérieux ما je vivais pas وهذيك. Bon، هو ثاني كان يكمل الدخان وكان مسكين من يلعب يدير الكارو في الجيتاره. Bon، من بعد تاع الاخرى الكارو هذه تاع الجيتاره، واه. ça change هذاك. C'est-à-dire انا كيما اليوم، انا ولاد اليوم des fois نلعب معاهم، نقول لهم la discipline. C'est la discipline. راك شفنا درك عمي بالقاسم، عمي قادور، كنتو معانا، ما كانش ليك ما هنا. ما كاينش، لا ما كاينش. و surtout كاين هنا معانا des fumeurs، même كي يكونوا يلعبوا موسيقى ماشي يحبس موسيقى يروح يكمي برا ويعاودوا لي، راه يكمل حتى اللي يكمل. يكمل. انا هذه la discipline نبغيها. علاش نبغيها؟ Parce que الموسيقى انا ماذا بيا كيما راني لابس لباس رياضي، رياضي. حتى الموسيقى نبغي ندير فيها الرياضه. رياضه، oui. ما نبغي فيها لا دخان لا والو. برافو عليك. شغل خدمه، تركيز. علاش؟ حنا toujours رانا عاد في المدرسة الاولى. انا ما بغيتش نقز سي صوالح ولا لا، انا بغيت من المدرسة الاولى ونطلع. والله لا عالم. الله يحفظك عبد والله القاسم. العظيم. وهذه اللي نقولها للجماعه، هذه عالم زعما. هذه اللي نقولها للجماعه، نقول لهم c'est la discipline جماعه. même حنا كون يجونا ناس صغار وكاع نحاولوا نعلموهم، ماشي غير نعلموهم، نوعوهم. نوعيهم، oui. تعطي ونخدموا معاهم la psychologie وال moral. نقولوا لهم مودي الفن، الا بغيت تمارسوا الفن كيما le théâtre. كيما le théâtre. الفنان ثاني عنده رساله، والفنان دائما العين اللي يشوف فيه دائما يليق يكون حارز روحه. حارز روحه، oui. صار الا كيما واحد كي يكون tenue تاع خدمة ولا كسمو ما ينجمش يجمع في التروطوار، يدير كره على الحيط، ما ينجمش. حنا نجبدو facteur، هو تاني يدير كاسكيطه في الجزائر، facteur عنده une casquette، عنده كسمو. كون تشوف facteur انت مجمع فوق في ال trottoir بال tenue تاعه، تزيد حاجة طايحه. تزيد طايحه، تزيد طايحه. هذا هو الفنان. الا كان الفنان يقدر روحه ويتمشى تمشيه زينه، حتى وكان تشوف انت باز دير guitare ولا violon، بكري كانوا يشوفوا واحد دير guitare يحسبوا sauvage، parce que كانت عندنا هذه الثقافه، واه. بعد معنا juste les anciens. واه، مازال مازال، انا جايين كمال، انا جايين. لا خليه هو. هذا هو، زيد كملنا عندي بالقاسم. Bon، c'est-à-dire le comportement، كل حاجة عندها comportement. بنادم كيروح مع واحد ماشي ملاح يضيع الواحد. صحيت. يا خويا. صحيت. انا اللي نشهد عليه مسكين الله يرحمه، هو خو زواوي، كنت نروح عندهم، كانوا دايرين gargotier بجيت روزموند. شفت وين كانت القهوة تاع روزموند؟ واش من جهة روزموند؟ واش من جهه؟ من جهة عند point de repère. عند l'assurance تاع البورصة تاع طيب العربي. غير تما الدور. راهم يبيعوا دروك من سوق الفلاح ولا من الطريق اللي تروح سوق الفلاح. صح، صاي. عربي تبسي ودور. صح، شيخ عربي تبسي، واه. واه، كان تما قهوة يقولها روزموند، كان واحد édition روزموند، بعد داروا قهوه، من بعد راهم يبيعوا وقيلا les tapis يبيعوا. غير تما حداهم كانوا هو احمد، هو زواوي خوه. ياك. كانوا gargotier، وشكون اللي كان معاهم؟ كان صغير مخفي اللي راه يلعب مع الوهرنا. باشي. منو؟ باشي. Non، مخفي راه ي porte des lunettes. حازم. يلعب مع حازم اللي دار عرض حازم. عمي عباس. تاع عمي عباس. اللي عرض تونس. فيكس. هي هذاك هو. كان حازم سميتو. واه، يقول له راه يخدم paris sportifs، راه يلعب مع الثلاثي الامجاد، يلعب مع ساي. هي هذاك المساوي كان بس صغير، هو يعقل عليا bien. وفوتنا زعما ايامات مليحة موزيكا، ودروك من لعبت منا تفكر كاع هذه قريب 50 عام. La vérité، نقول لك الحقيقه، نعرف بالله، خاطش بنادم يرجع كيقول له العراس كي كانوا و la voix غير كيف كيف و le rythme غير كيف كيف. ياك. حق الله العظيم، كي يكونوا برا يسمعوا le rythme و كمال خونا، دور دور عند كمال خونا. بانغوساني. كمال بنغوزي، عطيني كلمة خويا. عطيني كلمه. انا خويا ancien درابكي تاع شميم العباسي، الحمد لله، ومازال نزيد ان شاء الله. ان شاء الله. والغلطي خونا راه rythmique تاعنا. Bien. Bien عالمه. Bien. واحمد. زعما ماشي. محمد. دينا من عندهم. والحمد لله رانا نخدموا زعما style طوطوره تاعنا العباسيه. مصطفى انا قلت اختي اللي راح هذه هي كندا. ال style العباسي. استنى تشوف، استنى حتى يدور عندنا مصطفى زلار. زلار. حكيم. زلار كنت لقيت شي نهار اللي دار طهاره. مصطفى. انايا مع زرقي درنا في الصاله في عند شي اختي في la salle درنا فيشتا. حنا نحوسوا على الكاميرا على احمد زرقي. علاه ما قديناش ندبروا له une vidéo كان فيه غير 2 minutes ولا 3 minutes. رانا صافي، راني صافي 20 ans، 20 عام راني سقسي على بالي باللي عنده احمد الطهارات، عنده des vidéos عراس عنده. علاش ما لقيناش vidéo؟ vidéo ما كانش، ما كانش. لا لا، نقول لك حقيقه. جيبوا لي، راكم تقولوا لي كاين، اعطوني جيبوا لي فيديو. كاين كيفاش؟ واحد في فيزف واه. روحنا عنده هنا وقاده واه. عنده فيديو صح في الداخل. بصح عطاكم فيديو؟ رانا نقولوا لي فيديو كاينين. ما بغاش. لا اسمعني. ما بغاش. اسمعني محمد، حنا رانا عندك قالك دايره. محمد راك تبلع les micros تاع portable. لا لا مش لا لا، راك عامل les micros منا هكذا بهاك. لا لا، طلع يدك الفوق زيد. تعاون نلقى ال son ناقص. هاو قلت لك les micros تمك. سمعت. راني على بالي باللي كاين وكاين وكاين، mais ما قدرناش نحصلوا. انا الحقيقه انا كانوا عندي تصاوير غير مع واه. مع هو مع بزاف، والله العظيم dispersés. اش غادي نقول لك، كاين واحد اللي كيقول له موضوع روحوا لي كاع تصاوير مع بقاو لي اللي وريتهم لهم مع ذاك président تاع la Syrie، ولد ال président تاع la Syrie وحدين، والله العظيم تصاور كي دايرين مشاو، ما نقولكش التفاصيل. واه واه واه، الله يحفظك يا عمي بالقاسم. روحوا. حنا ماذا بينا، حنا على نبغوكم تجوا تحضروا معنا وكاع، parce que نتوما تقولوا لنا الحقائق، نتوما توجهونا، نتوما تقيمونا. نقيموا خويا. ونهار غنديك حاجه، نهار اللي يجوا ولاد اختي ما غادي يجوا الايامات من كندا نديروا حفله. ان شاء الله. وثاني خاطش هما مفوتين la musique. عثمان راني نهضر انا ويا عثمان، نهضر معاه بزاف. عثمان نقول لها. وحكيم، حكيم même حكيم انا صورتهم في سيدي حسن parce que عندهم un petit local تما تاع قال لي الموسيقى. الله في سيدي حسن. راني درت لها trois vidéos كاع ودرت لهم des photos تاعهم مين كانوا صغار. قول لها عرض خالك، قول لها عرض خالك. وعثمان كي يهضر معك في التليفون. يعرضوا عليهم، يعرضونا ولا حنا عرضوهم؟ حنا نطرطقوا هيا الباب كيف خاله هو يعرضه، نروحوا ندوا معنا الزلاط. ولا شكون اللي علمكم ولا شكون اللي ساوي، نقولوا لك. ايوا هذه هي. شريت له des guitares، شريت له هذاك حكيم، شريت له guitare مع عند معمر اللي راه يلعب la moto يات. واه معمر تاعو. شريت لها 13,000 وقعد معمر. ريح ريح. سيدي لالي والله لا طلعت له مسكين، قال لي قاسم عطاني 13,000 guitare sèche، mais كانوا les guitares. خويا توفيق شاد زيد تضيفنا التوفيق تاعنا. C'est bon. الله يحفظك عمي. عندي واحد معمر. اهدر بالفور، اهدر انا بالفور. بغيتك تسقسيه على le vrai راي، الراي مين كان يسمعوا فيه، مين كان على ديك الشعله، وين هو l'époque يعرف وين. نيشان. يقول لك وين ننطلق. نحكي لك على ماشي بالعباس جا على الراي. ماشي جا من هاك وهاك ولا وقت خرج وقت احمد من خرج بالصوالح تاع الراي تاعك. oui. وين كانوا هذوك الصوالح؟ est-ce que كان كيفهم في تموشنت ولا وراه ولا خلقوا من بالعباس؟ d'après نتوما اللي عشتوا هاد la génération. يا خويا شوف، غادي نقول لك حاجه، هذا الراي حتى واحد من نقول لك la vérité، كان في وهران قواهر كي دايرين، كان في تموشنت. بصح نحكوا على الراي، ما نحكوا على الراي. الغنى. الراي. نحكوا على الراي. هذيك شابات هذيك. واه. انا يلعبوا معايا. شابات. شابات. بلاد c'est les تاعنا grands. تاع كسموه. نقول la vérité، c'est des grands musiciens. لا، شكون اللي من شابات؟ شكون من شابات؟ شابات الحب. بغيتك تفهم. لا لا، معليش. لا، انا بغيت. لا، بنادم. خاطش علاه la naissance تاع الراي من البدوي كيما الريميتي حبيبه واللي غنوا la façon، la mélodie تكريات هي. اللهجه تاع الراي الاولى كيما هذوك اللي طلعت la pédale وكاع، شكون اللي هو من داك. شكون اللي كان هذاك الوقت؟ عبد القاسم، اسمح لي، شكون اللي كان هذاك الوقت؟ نحكوا في الستينات، 67، 68، حمد في 73 كان مع les frères ماماي، تما طلعت la batterie، تما طلع la pédale. تما قلعت. انا يحكوا لي دموش كان عنده une pédale امريكا واوا هو normalement ال pédale كيلعبوا به rythmique، دموش كان يخدم به rythmique، جا احمد le premier اللي سيا pédale wah-wah solo. ايوا، قلتها لك قبيله. كنا حنا كنت نتبعوا تاع les anciens هذه. بصح حنا كي نحكوا على الراي تاع السبعينات، مين خلي كي نحكوا على الراي تاع السبعينات، عمي بالقاسم، على بالك في السبعينات خلق واحد الراي الناس كاع شافت فيه. راني نحكوا toujours على احمد زرقي. احمد زرقي شكون اللي كان المنافسين تاعه في وقتها؟ هو l'âge تاعه، المنافسين تاعه كان نحكوا على بوطيبه تاع شباط. بوطيبه، oui. وكان تاع تموشنت كسموه. كان بنفيسة. بنفيسه. بنفيسة. وكان الاخر اللي مات الله يرحمه. وين؟ بوسعيد ومش عارف، لا، بوسعيد مازال حي. لا، مازال حي. وبوسعيد بنفيسه هو اللي مات الله يرحمه. كاين بوفلجه. بوتلجه، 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 نحكي على بوتلجه الله يرحمه. القاسم بوتلجه. هادو génération كاع وحده، كاع السبعينات. شكون اللي فيهم خرج بحاجة جديده؟ هما تبعوا كاع كيف كيف، تبعوا les anciens، ما كانش اللي يساوي، تبعوا les anciens. par exemple غنى تاع احمد وهبي ولا تاع بلاوي ولا حاجة ولا جات هكا اللي كيما مقلش، مقلش كان يغني غنية روحها دير. عمي مقلص، طحنا في عمي مقلص. عمي مقلص كان عندنا غنى فكاهي. فكاهي. صحيح. بصح حنا le راي ب l'ABC، انا كي نحط الغنية تاع 75 76 احمد من نسمعه ما يتشبه حتى الراي، le style تاعنا. le style تاعه. وحده. Le style تاعه. وحده. هو le style تاعه هو. قالوا لي خالد كان يجي هنا عند احمد. كان يجي، oui. كان يجي عند خالد. كان عند احمد. واه، كان يجي وكان يجي عند ولاد اختي وكان وكان ما تهضروش، كل شيء يتكابتا. Oui. سمعت خويا؟ وعاد ما كاين يجي. كان كيما الشاب خالد وهاشمي وكل شيء كانوا يجوا عند ولاد اختي، كان عندهم استوديو 22. واه، استوديو زلاط، واه. تخيل. كان راني حق كريو استوديو وين؟ تاع الثمانينات. قبل الثمانينات. لا، روح لجنيف جاب ال matériel زين الدين، لا تعرفه، ولد اختي راه في فالونس. زين الدين. زين الدين تعرفه. هو كبير على مصطفى normalement. هو كبير، هو من بعد حكيم. روح لجنيف جاب matériel تاع كي يقول le premier اللي داروا هنايا تاع maison. كان تجي ما عندهم الاخرى هذيك الزهوانيه، كانوا يجوا كاع يسجلوا هنايا. عثمان مصور مع حسني، وريها لك. وبالنسبة للموسيقى تاع احمد زرقي، كي كنتوا تشوفوا؟ كان تجي روحها. ياك؟ اه oui، c'est intime تاع personnel. كان يخدم بزاف هو موسيقى ولا غير من داك؟ Non. كان يتعب باش يخدم موسيقى، كان يتعب كيما حنا نقولوا دائما كل يوم كذا، طيح نوض جري روحك روحك ولا؟ لا، كان في لا واحد باش يلحق حاجة يطلع niveau ولا يشيع ولا حاجة يخدم. هاد la musique بروحها كون ما ديرش كل يوم. تحضر روحك كيما حنا نقولوا. دير comment دوك نفهمك كي دير كيما البوليطا، كيما كل يوم موراها دير ساعة ولا ساعتين répétition. Répétition، تشوف كي قلنا la gamme تاعك، تشوف منا tu prends la main تاع la guitare ولا تاع غنى، خاطش la voix c'est pas ماشي ساهله la voix، باش تخدم la voix تاعك خاصك كي تكون la تاع la sol. تكون تلعب كيما حنا نقولوا عندك كيما قناه. عبد الحليم حافظ، غادي نقول لك انا نتبع بزاف هاد الصوالح، قال واحد قال لهم انا كاع les instruments كتسيي la voix تاعي، ما شفتيش la voix من يديروا la musique كيما la voix تاعها، كاين غنيات ولا هادو c'est des grands ولا عبد الوهاب ولا خاطر يتبعوا كل يوم. خاطر حاجة ماشي سهلة باش يا اخي كيما la voix مي تصوغها ما غاديش نهار الاول قلت لك منا تولي تصوغايا تخدم حاجة كل يوم ورا حتى تتعلمها. Répétition هي اللي Répétition. واحمد زرقي صديق كان هو عنده واحد مع اللي تشبه الهنوده، الهنوده تاع الهنوده، صديق غادي هذاك يقول له وخرج هذا كان don موهبة جات هكا. موهبه، الله يرحمه ويسعده. الله يرحمه ويرحمه. كان مسكين مساوي des bons souvenirs والله لو من كنت تغني هذيك تفكر فين كنا العرس كي دايرين ويفرحوا بنا حتى الان. شحال من واحد يقول لي ودرتوا لنا عرس في السبعينات في لوسيان، كيما هذاك اللي في القهوه، هذاك بوزيان اللي راه قابض la caisse مع قهوة تاع بركه، هذاك جا عندي للدار خدمت له العرس jusqu'à présent. ونهار اللي فوتني كي يقول له كي جا فايت قال لي قاسم شفتك تلعب بالبيانو هذيك.